كلكم بتعرفوا النوسة وينها. النوسة عم تساعد رفيقتها تطبل اغراض ونقل البيت، وانا واح وحيد. حتى اليوم ما كان الي يعني خلق اطلع من البيت صراحة، فطلعت هلا مشان اكل. تمام، شو هال style الحلو السكسي من ابو عدوله. المشكلة صاير حلو لدرجة اني انا عم غار من نفسي على حالي، عرفتوا؟ فجبت دونر، هي ما بتعرفوا وين كان. الدونر عنا هون هي تركيا، فعاملين system المحل، شوفوا شلون هيك بتجي بقلبها لحمة. فعاملين system المحل على هذا اللي سرق البنك، شوفوا. فكل ما فوت لهون بيجيني الحماس اني اسرق المحل نفسه، اقسم بالله. كل ما بشوف هالصورة بتطلع هيك على سيخ الدونر، على سيخ اللحمة، بحس حالي رح فوت ثبتهم كلهم وحمل السيخ هيك على ظهري وامشي فيه. ما بعرف ليش، يعني هن عم يحرضونا على السرقة. شوفوا المحل كله مبين انه انت فايت لازم تصير حرامي. فعم فكر هلا ليش هيك حاسة يعني هيك ما لا فكاهة ولا مهزية، هيك بحس.